اللي قدامك ده ابو الكباتن اللاعب الفلسطيني اللي جاي من بعيد عشان يعوض وسام ابو علي اسد الاسلام الحملاوي. تعال نشوف حكايته ايه من طقطق لسلام عليكم. مبدئيا كده احفظ الاسم ده كويس، اسد الاسلام الحملاوي، فلسطيني الاصل ومولود في السويد سنه 2000، وطوله 188 سم، يعني مهاجم طويل وعريض وجسمه بيسمح ان هو يلعب بخطه او يعني يستخدم كل الاسلحه العرضيه ان هو يحولها براسيات وانت مغمض. بدأ مع فريق انجل هولمز في السويد، وساعتها فعلا ارقامه كانت محترمه جدا، سجل 14 هدف في 18 ماتش بس، يعني تقريبا كل ماتش كان بيسجل هدف. بعد كده راح لنادي هيلسينجبورج ومنها طلع اعاره لفريق يونشوبينج، وبعدها بقى لف شويه على فاربرجريس وبعدين رجع تاني لانجل هولمز. مش عارف ايه اللي خدوه، لكن النقله الحقيقيه لما راح تايلاند ولعب مع براين بانكونج، وبعدها رجع على السويد مع فريق اوتفولد، وهناك بقى هداف الدوري السويدي في الدرجه الثانيه ب 14 جول في 28 ماتش، ومن بعدها الدنيا بدات تتحرك معاه بجد. النهارده بقى وهو في الدوري البولندي الممتاز مع فريق شيرسيسك، وعامل شغل جامد جدا، 7 اهداف في اول كام ماتش بس، ومعدل تهديفي عالي جدا، بيسجل هدف في كل مباراتين. مميزاته ايه؟ فهو هداف بالفطره، الراجل ده بيشم الجون، تحركاته كويسه جدا داخل ال 18، بيعرف يخلص برجله وبدماغه، سفاح، طويل وقوي بدنيا، يعني مفيد جدا لو بتلعب على العرضيات او الكور الطوليه، بيعرف يستلم تحت ضغط ويحتفظ بالكوره، مهاجم محطه، وبيربط بين نص الملعب وبين الهجوم، مرونه مركزيه، يعني بيقدر يلعب راس حربه صريح او حتى جناح يمين حسب الخطه. قيمته التسويقيه مليون يورو فقط. طب هنتكلم على عيوبه، هتقول لي يعني الراجل ده ملوش عيوب؟ اقول لك لا، اكيد له عيوب. صناعه اللعب عنده يعني ضعيفه بشكل كبير، مش من النوع اللي هيعمل لك اسيستات او يفتح لك مساحات والكلام ده، هو بتاع اديني الكوره وسيب الباقي عليا انا هجيبها هدف. لسه ما جربش ضغط البطولات الكبيره، فالدوري البولندي حلو، ولكن لسه ما شفناهوش في دوري زي التركي او البلجيكي، ولا حتى في منتخب فلسطين ليه تاثير واضح. ولكن وسام ابو علي كان نفس القصه كده قبل ما يجي النادي الاهلي، في المساحات الضيقه يعني ممكن يكون مش افضل حاجه في الكره العرضيه، بس يعني لو اتقفل عليه شويه بيكون مش افضل حاجه، لكن قدام فرق بتدافع بعمق يعني ما بيكونش افضل حاجه، ودي برضه سلبيه من السلبيات بتاعته. ما بيصنعش فرص كتير، تمريراته المفتاحيه قليله بشكل كبير، واداؤه من خارج الصندوق يعني مش قد كده. ولكن طبعا لو شفنا الراجل ده يعني في الدوري المصري وبنسبه كبيره للنادي الاهلي، لان نسبه انتقاله للنادي الاهلي على ترانسفير ماركت تخطط ال 56%، هيبان اكتر لانه لاعب محتاج فرقه تشتغل معاه. وطبعا انت بتتكلم في خط هجوم ووسط النادي الاهلي مفيش بعد كده، فهو اللي مش هيخلق الفرص من لا شيء. ولكن لو راح الدوري المصري وبالذات مع فريق زي النادي الاهلي ممكن يكسر الدنيا ويعمل ارقام كبيره جدا. فملخص الحكايه ان اسد الحملاوي مهاجم كويس جدا، ولو لقى دعم وتوظيف صح هيبقى ليه اسم كبير جدا، سواء لو كمل في اوروبا او فعلا جه النادي الاهلي. لكن لازم يشتغل على نفسه في التحرك من غير كوره وفي التمريرات وفي صناعه الفرص، ولو زود الاسيستات بقى شويه هيبقى مهاجم متكامل. ولكن لو عايز رايي، احنا كجمهور ما يهمناش النادي ده يدخل له 20 مليون ولا 30 مليون ولا حتى 100 مليون، كده كده الفلوس لها مصادر كتير وكده كده الفلوس هتيجي، ولكن ما ينفعش نفرط في لاعب زي وسام ابو علي بكل صراحه، الا لو كان هيطلع على اوروبا. غير كده وسام ابو علي لا يمكن تعويضه بسهوله. في النهايه بقى يا ابو الكباتن، دي كانت كل حاجه عن اللاعب المحتمل للنادي الاهلي، فانت قول رايك في اللاعب بعد اللي انت شفته وبعد اللي انت سمعت عنه، ومنتظر تعليقاتك يا ابو الكباتن.